مرحبا بكم عاوتاني في البارتي ديال كرود كريت ريد دوت ديليت. هاديك البارتي كنا شفنا كريت، دابا غنشوفو ريد. داك لي بلوك ديالنا غيبانو هنا ان شاء الله. دابا غنجيو هاد الباج هادي سميتها اندكس، نحلوها بلوك اندكس، ونجيو للكونترولر ديالنا اللي سميناه بلوك كونترولر. نجيو الاندكس، خصنا ناخدو كاع هادوك لي بلوك اللي كرينا. هنا غنديرو بلوك ونعيطو للموديل بلوك جيت. غنجيو لهنا غنديرو ويت. انا غنسميو هاديك السمية اللي بغينا نترانسفيرو، وانا نسميو الفاريابل اللي عندنا. الى درنا بحال هكا، جينا بحال هنا كتبنا بلوك تيتر كيما كتبنا هنا. عطينا شي دو تيتر لدخل. الوغ كاين شي بروبليم، تيتر مكايناش. سميتها انا وي تيتر. Attends, je vais voir, j'ai un problème. Alors, عندنا البلوك لي تيتر. الوغ خاصو يعطينا لي تيتر. علاش؟ وي، حيت كاينين بزاف ديال لي تيتر، يعني خاصنا نديرو فوريش. باغ اكزومبل درنا هنا فيرست، غيعطينا لو تيتر. جبنايا اوبجي واحد، ولكن حنا جبنا بزاف ديال لي زوبجي، خاصنا نديرو فوريش. دابا غيعطينا التيتر الاول. شتو؟ دابا غنديرو كيت هنا، غيعطينا كاع داكشي اللي في البلوك. وهنا غيجي وغنديرو واحد فوريش هنا. فوريش بلوك از، نسميو هادي بلوكس. بلوكس از بلوك، شوف واش هي هادي. اند فوريش، هنا بلوك تيتر، هنا بلوك بادي. سي بون، عطانا 3 هما هادوك اللي عندنا. مزيان، هادو هما اللي كاينين. غنجيو دابا غنديرو ليهم ايديت. بعدا خاصنا نديرو ديال الا وركنا على هادي اللي عطينا البوست كامل. غنجيو نديرو هنا بلوك PHP extend to داكشي ديالنا classes وغنميل section title. يعني انا غنديرو log titre and section. هنا section body and section. هادي لا ميم شوز هنا. ايوا بغينا هادشي يكون شويه طويل، يعني غنديرو 6. وانا ما نديرو بهادي ولا خليها نقدر نحتاجوها. حيدو هاد فوريش ونخليو هادشي هكا. هاد لي لاصيك مخصناش. سي بون، يعني غنجيو غنكريو الروت. غادي نكريو هنا، ولكن باش نديرو ايديت خاصنا نكونو مكونيكتين. يعني غادي نكريو هنا
وسط الميل الاول بلوك. وهنا غنديرو البيدي. هنا باغ اكزومبل اذا خاصك شي فاريابل خاصك ديرها بحال هكا لي زاكولات في العربي uses block controller arrobas single block as single block. غنجيو الكونترول ديالنا هاد single block غنكتبوها هنا public function single block اللي دير لي ترانسفيرينا. وغنديرو block تيكال block find lead. وغنديرو return view block from block حيت الدوسي بلوك والفيشي تا هو سميتو بلوك يعني بلوك بار بلوك. ويت الفاريابل اللي غنديو معاه نسميوها بلوك اللي كاينه في البلوك. الوغ الكخوا دابا خاصو يخدم. الا جينا كتبنا في هاد لي لا سويت اللي درنا هكا ودرنا root single block الكخوا خاصنا ندير كذا كولات اما هنا je me souviens pas خاصنا نديرو هنا block it ستو لا كولات ستو لا كولات هنا. شو واش يجي بدا صحيح. يعني هنا خطأ في الروت. هنشيكيو هنا ديما هاد الباج تكون حداكم. لا شي هكاك. انا غنجيو درنا بحال هكا روت سينجل بلوك وجينا كتبنا بلوك ايدي. هاي سيرو هذه خاصك دير الروت سينجل بلوك وهنا بارامتر خاص لها كولات لا والو. سي بون عطانا عطينا الايدي وهنا تيست وهنا سميت البلوك كونطون ديال البلوك يعني خاصنا نزيدو ايديت و سوبريم. يعني غنديرو هادي جوج مزيانة. نديرو هنا جوج باش يتكحل عليه من شوية. ونجيو اجوتيو في البوطون على اليمين اجوتيو ايديت. كلاس بول رايت
class full right delete. غنجيو لإيديت غير خصنا نكريوها هنا، نجيو edit.blades.php غتكون بحال كريت، غتكون بحالها. الروت غيتبدل سي بون. نجيو نكريو هنا الموديل root git blog edit edit. غنلقاوها ديجا في قلنا ressource، غنلقاو ديجا create edit، غنلقاو ديجا في الكونترولر. ها هي غنسميوها direct uses blog controller arrobas edit as edit blog. سي بون. غنجيو غنكدو الموديل ديالنا، غنديرو blog و blog find id كما درنا قبيله. غنجيو غنديرو وي خصنا هنا الريكويست اللي بدات كاينه هنا. هادي ديال الفيو غنديرو return view edit block edit او ديال blog find id. انا ويت عاد لا ميم شوز blog وهنا blog اخلي وديت لابخي غنعمرو هنا بعدا. عندنا بلوك ايديت هي هادي غتعطينا البلوك، يعني غنجيو لايديت غنعمرو هاد الفاليو، غنعمروها بالفالور القديمة اللي هي بلوك تيتر، وهنا بلوك مخدمناش بالسلاك. هنا بلوك بادي، هاد بلوك سلاك خاصنا نخدمو بها، نخدمو بها هنا، مخدمتش بها في هادي، غنخدمو بها هنا. اللي غنديرو سينجل بلوك غنديرو هو سلاك، ولا غنديرو وير سلاك هو هاد الفاريابل get. الوغ هادشي خاصو يخدم. وي غنموديفيتاش هنا سلاك. كاين بروبليم هو درت كيت، خاصني ندير فيرست. نجربو الاخرى. سي بون. غنكملو دابا على ايديت. نجيو موديفيو داكشي ديال وي نكملو على ايديت. عندنا بلوك سلاك بلوك بادي اونجستري، غنسميوها هنا edit block. وهنا غنجيو بلوك
update. وهاد بلوك update خاصنا نعيطو ليها اوسي. هنا بلوك edit نديرو سلاك، خاصها نخدمو غير بسلاك دابا فهمتي، حيت سلاك تا هو راه يونيك. root post block edit slack this block controller arrobas update كما سميناهما as block update. نفس المثال block update. سي بون غنجيو غنموديفيو لي تيت ديالنا، نديرو هنا slack where slack first. غنجربو دابا واش هادشي خدام، نفرقو هاد الجوج. اش نديرو ليه؟ يعني غندير اللعبة ديال سي بون. حنا غنجيو البيغ هو روت سميناه هو هذا edit block slack. الوغ هادشي خاصو يخدم اون تيست. وي خصنا واحد البارامتر هنا نديرو بلوك صافي. سيغون با خاصو يخدم. نجيو بار اكزومبل غيعطينا واحد لوبجي بارامتر غيعطينا تيتر هو التيست، يعني راه التيتر تقاد. يعني غنجيو دابا هنا البلوك كونترولر غنبدلو validation ديالنا is validate request. خصنا نديرو بحال كريت، نديرو كوبي كولي. سي بون. غنجيو البلوك نديرو بلوك find id بلوك تيتر هو request تيتر بلوك body هو request body بلوك slack هو request slack.
version du blog update return view return redirect root سميناه single blog slack 0. alors جربوا صافي يلا نيكست ليبيزود غنشوفو التالت وغنكملو ان شاء الله على داكشي ديالنا.